جماعة الخير، روحوا تفوتوا معايا نهار تاع ريجيم في اسطنبول. مع الصباح بدينا petit déj انا في l'hôtel اللي كنا فيه، شوية حشيش، على بالكم حشيش مليح لل régime، surtout مع الصباح الواحد يبدا نهارو بحاجة خفيفة باش نهارو يفوت بكل طاقة وحيوية. من تم رحنا صرفنا، على بالكم دراهم الترك يطيروا، تصرف منا يروحوا منا. ورحت سيت هذا cream and cheese مع كاس حليب، وهذا ال pudding هذا تحسوا فيه goût تاع المحلبي، وكاس حليب normal و cream and cheese. هذه جاتنا ب 500 ليرة، تسمى 350 بدراهمنا. رحنا شفنا شوية معالم تاريخية في الترك اللي بزاف شابه، surtout مع اليوم الحال كان bien glacé. وقت الفطور جبت شوية من كل شيء، surtout صوالح جدد. بدينا بورق عنب، ورق عنب malgré فيه goût bizarre انا نبغيه، وهذا لحم عجين، انا viande hachée تاعهم ما طيقش ناكلها. وزدت جبت صفيحه زعتر اللي جاتني مرة ما عجبتنيش. ودروك الصح اللي هي تشي كفته اللحم ني، تسمى viande hachée خضر، كان فيه goût bizarre. والترك فيها جهة اسيوية وجهه اوروبية، باش نروحوا من الاوروبية للاسيويه ركبنا في العبارة اللي هي البابور. ودروك غادي نسيو الاسكندر اللي هي شاورما اللحم، كان ça va يجوز ما يواويش. والي كولي هذا البلاصة كي شابه، هذه عيطولها تاع المظلات. وباش ناكلوا حاجة حلوة سينا هذا ال dessert، هذاك شغل يجي كي العجينة يطيبوه مع الفحم وكاع، يديروا له الشوكولا ويديروا فيه les glaces. عجبني، كان حاجة جديدة، surtout هذيك ال goût تاع la pâte كانت vraiment شابه، و la crème كان يقرا الغمة جدا. ومن راني ريجيم ما تعشيت، تسمى دخلنا l'hôtel رقدنا.